السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا على القناة. اليوم غادي نحضروا جميع مع واحد الشيف غادي تحضر لينا كريم او سيترون او كريمة الحامض، كتجي رائعة بزاف. نتعرفوا على المكونات والطريقة. الحامض و3 ديال المعالق ديال السنيده و3 المعالق ديال الكريم باتيسير اللي كديري فيها دابا شنو درتي في هاد الكاسرونه دابا هنا؟ صافي كتخلطيهم بحال هكا وكديريهم فوق العافيه وكتبقاي مستمره في التحريك. واخا غادي تورينا الطريقه من بعد. هنا شنو درتي؟ هنا درنا الحامض والليمون والسكر. باقي ما درتيش لا باقي ما درتش كريم باتيسير. صافي هادو كتعمرين في ليطار ياك. تكون عندنا لي داك واخا نخليك تكملي الفون طارت. مرحبا. يلا سيري. فين ندير هادي كريم باتيسير ياك. 3 ديال المعالق. 3 في 2 كيسان ياك. 2 كيسان. صافي دابا شعلتي العافيه. دابا كتخلطيها ياك. دابا كتخلط مزيان كيبقى كتبقاي مستمره في التحريك هكا حتى كتحشمانه ياك كضحكي. سير صافي حتى كتعقد كتبقى كديري دوك الفقاعات صافي يعني راه جدات. والزبده كديرها دابا ولا لا حتى كتوجديها هكا عاد نحطوها عاد كندير تقريبا شي معلقه ديال الزبده. صافي كتبقاي تحرك المهم خلاها تبقى تغلى. كتبقاي دابا تحركيها ضروري ياك باش ما باش ما تديش ديك الكويرات. هكاك. ولا ما كياكلش الحامض ديري الليمون. ممكن ديري الليمون سهله ماشي غير كتبغي براتيك شويه بنادم صافي. العبار شكرا لك الشيف نجيه معنا. العفو. وقلتي لنا نسيتي ما قلتيش لنا القشور ديال الحامض ياك. كتحكي واحد القشره ديال الحامض اختياريه اللي بغيتي ديري بحال نسمه وصافي. قد دابا بدات كتعقد. بدات تعقد بحال هكا. كتبدا تعقد فاش كتبدا كدير هاد الفقاعات بحال هكا يعني صافي راه وجدات. كتبقى غير الزبده تطيل ياك شاده معاك. كيف ما قالت لنا الاخت سميه اللي بغى يضوب المقادير يضبلو يعني على حسب القياس ديال المول ديال لاطار واش كبير ولا صغار ياك. على حسب. حنا دابا كنوجدوها نصاوبنا بزاف ديال الفونطات كنديرو شويه على حسب باش كنخدموه شي هكا الكليان ياك. دابا نتوما كتخدموا الكليان صافي راه وجدات. خايفه ديال الزبده. واخا غادي نجيو عند كما شفتوا معايا هادو هما اللي كتعمروا فيهم. ياك دابا كتصوبهم وكتحطوهم. لا طلب الكليان شي حاجه عاد كتعمروها. هادو هما القياس ديالهم. ان شاء الله تشاركوا معنا الوصفه ديال هادو يجينا باطوش ديال لاباط كيفاش قديتوها. صافي الشيف نجيه غتجيب فيه معلقه ديال الزبده. جمعي داكشي خبيه مزيان لا يبرد. نوريكم
زيد معلقه ديال الزبده. يعني دابا معلقه ديال الزبده معلقه ديال الزبده كنحرقو. كنحركو فيها تحركيها باش كتجي كريميه ياك باش كتجي كريمه وكتعطي هذاك اللمعه، كتجي لامعه كتجي بريه غيمه. بحال الدمعه ياه. اختياري يعني مبغاش يديرها ما يديرهاش. واللي بيدير الزيت ما عندوش الزبده ممكن وهي من احسن ديري ان الزبده وتفاديها كاع. كنخليها هكا بلي كتبرد وكنعاودو نميكسيوها فيها كطحنيها باش ما تجيش محبوبه باش تجي كريميه. تجي كريميه، تجي ليس شويه تجي زوين عندكم هاد الفول. دابا هادي تخليها تبرد ياك صافي كنخليها تتبرد هاد نميكسيوها. العماره ما كتعمريش دابا حتى حتى كيطلبها كيطلبوا شي علينا كنديروها كنقادوها كنديرها فشي قرعه هكا ولا شي حاجه كنخليوها باش الثلاجة. في الثلاجه باش كنبغيو نخدمو بها راه كنميكسيوها وتنعمرو بها. هاهي شتي الشكل ديالها كيفاش كتجي. كتجي على هاد القوام هذا. شكرا على الوصفه ديالك. العفو. شكرا لك بزاف. ان شاء الله تقدمي معنا وصفات اخرى باذن الله ياك. ان شاء الله. هي ان شاء الله تشاركي معنا الوصفات هي ديالك والاسرار ديال الطبخ ديالكم. هي علاش لا. بارك الله فيك. صافي دابا نتسناو حتى تتبرد باش نوريكم عاوتاني كيفاش كنميكسيوها وكنديرها في شي قرعه بحال هكا كتشوف باش تشوفوا القوام ديالها كيفاش كيكون بعد ما صافي. تتبرد وكنميكسيوها. هنا كتشوفوا معايا بعد ما كتبرد كتعاود تطحن. كيطحنوها مزيان شويه باش ترجع يعني بحال لاموس كيف ما كتشوفوا. كتجي زوينه بزاف ولامعه كيف ما قالت معنا. طريقه سهله جدا وبسيطه ومكونات جد بسيطه جدا. ممكن تفرحوا وليداتكم بشي حاجه ديال الدار. صافي وهذا هو الشكل ديالها. من بعد كتدخل في شي قرعه ولا شي حاجه وكتحتفظ بها حتى كتبغي تعمرها عاد كديرها في لي طارط ليمون عفوا لي طارط خاويين كيف ما تشوفوا معايا العماره ديالها في الشكل الاخير. صافي هذه هي الكريمه ديالنا ديال اليوم. وصفه سهله جدا وبسيطه وهكا كيفاش كيعمروها. ممكن تضيفوا لا مورانك الا ما كانش مشكل عند شي حد بحال هكا عنده ممكن ديروا لا مورانك حتى هي راها زوينه كتعطي الشكل ديالها. نتلاقاو في فيديو اخر باذن الله.